يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون من الوصفات السهلة والبسيطة. اليوم رح نعمل مع بعض كعك اليانسون، وإن شاء الله رح نعمله بطريقة جدا سهلة ونتيجته جدا شهية. بتمنى كثير إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نحضر للعجينة، رح نحتاج حبتين من البيض، يكون عنا البيض بدرجة حرارة المطبخ. رح أحط هون معلقة صغيرة من الخل الأبيض، ورح نحتاج كمان هون 3/4 الكاسة من السكر البودرة. مش متوفر عندكم السكر البودرة استخدموا السكر العادي، بتحطوا نص كاس. طبعا بخفقهم كثير منيح حتى يفتح عندي لون البيض. وبعديه هون رح أنزل نص كاسة من الزيت النباتي، وراح أحط هون معلقة كبيرة من السمنة. طبعا السمنة هون اختياري، بس بتعطي نكهة كثير طيبة للكعك. برجع بخفقهم كثير منيح، وبعديه هون راح أنزل الحليب. بالنسبة للحليب هون راح نحتاج نص كاس من الحليب السائل. مش متوفر عندكم الحليب السائل، بتحطوا نص كاس من المي مع 3 ملاعق كبار من حليب البودرة، بتخلطوه مع المواد الجافة. هلا هون راح أحضر المواد الجافة، طبعا راح أنخلها، وراح نحتاج 2.5 كاس من الطحين. حجم الكاس اللي أنا استخدمته بالوصفة هو 300 مل. وراح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة من البيكنج باودر، بالإضافة إلى نص معلقة صغيرة من الملح. وراح نحتاج كمان هون معلقتين كبار مليانات من النشا. النشا هون بيعطي قرمشة كمان للكعك. بنخلهم، والأفضل هون إنكم تنخلوا المواد الجافة. راح أحط هون من المطيبات معلقة كبيرة من اليانسون المطحون، ورح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة من اليانسون الحب، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من حبة البركة. ورح أحط هون كمان معلقة كبيرة من السمسم المحمص. وأكيد ما تنسوا هون تحطوا نص معلقة صغيرة من المحلب المطحون. طبعا المحلب بيعطي نكهة كثير طيبة للكعك. بخلطهم كثير منيح، ورح أنزل هون نص مقدار المواد الجافة. باستخدام المشبك بخفقهم كثير منيح حتى يذوب عندي الطحين تماما. رح أرجع هون أحط بقية الطحين. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لكمية الطحين. كمية الطحين اللي أنا استخدمتها بالوصفة 3 كاسات ونص. بعد الكاستين ونص بتحطوا حسب الحاجة. طبعا هون أنا حطيت نص كاس من الطحين، ورجعت كمان حطيت نص كاس ثاني، هيك بصير عندي مجموع الطحين 3 كاسات ونص. رح أورجيكم هون قوام العجينة. أهم شيء إنها تكون عنا العجينة متماسكة وطرية بهذا الشكل. طبعا هيك عندي العجينة تمام. رح أريحها بالصحن تقريبا مدة 10 دقائق، ولازم تغطوها، وبعديها بشتغل فيها. هيك عندي زي ما حكيت لكم ريحتها مدة 10 دقائق. راح أقطعها. بالنسبة للتقطيع هون قطعتها قطع صغيرة. الأفضل إنه يكون معنا هون الكعك قطع صغيرة. إذا حبيتوا تقطعوا قطع كبيرة أكيد برجع لكم. رح أحكي بالنسبة كمان لمقدار الكعك، إذا حبيتوا تضاعفوا الكمية أكيد ممكن. طريقة التشكيل هون كثير بسيطة. بناخذ قطعة بعجنها شوي في إيدي، بمدها مثل الكعك بهاي الطريقة، بحطها على صينية مفروشة عنا ورق زبدة. هيك عندي صارت جاهزة الصينية الأولى. هلا هون رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 170 الرف الوسط. طبعا درجة الحرارة لازم تكون عنا 170 حتى الكعك يستوي معنا من جوا ويكون معنا الكعك مقرمش. يعني ما تخبزوه على 180 أو 200. أول ما ياخد معي لون ذهبي من تحت على طول بشغل الشواية من فوق. وهيك عندي صينية أول ما طلعتها بتركها تبرد وبخليها على جنب. كمية العجينة اللي رح تضل معي هون رح أشكلها بنفس الطريقة، بس هالمرة رح أغطسها بالسمسم. السمسم هون اختياري، بس هو بيعطي نكهة كثير طيبة للكعك. نفس طريقة العمل. بناخذ قطعة العجين، بعجنها شوي في إيدي وبمدها، وقبل ما ألفها هون بغطسها بالسمسم. طبعا هون السمسم أنا حطيت عليه معلقة من القطر حتى يلزق السمسم على العجينة. بحرك القطعة شوي بإيدي بهاي الطريقة، بعديها بسكرها، وبهيك عندي صارت جاهزة. هون كمان نفس طريقة الخبز. بدخل الصينية هون على فرن 170 الرف الوسط. طبعا هون حطيتها على الشبك. أول ما تشوفوها أخذت معكم لون من تحت لون ذهبي، على طول بتشغلوا الشواية من فوق. ولازم يبرد معكم الكعك حتى تقدموه. طبعا الوصفة كثير سهلة وبسيطة، طعمها جدا رائع. من الوصفات الشتوية اللي ما بتغلب أبدا بالشغل. كثير طيبة جنب كاسة الشاي أو كاسة الحليب.
بالنسبة لنكهة اليانسون، إذا حبيتوا تعجنوا بمية اليانسون أكيد ممكن بتستبدلوا نص كاس الحليب بنص كاس من مية اليانسون. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى كثير إنها عجبتكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.